السلام عليكم خاوتنا، انا مع متابع من الاتجاه. هضرنا على Phosculasse plusieurs fois، mais معليش نعاودو. انا خاوتنا Phosculasse كي تكسر ما تسوديهاش، روح بدلها parce que ما تنجحلكش. كيما خونا هدايا هما خادمها واحد الله اعلم 5 fois على لسانو، 5 fois ويعاود يخدم وما نجحتلوش وما راحش تنجح لك. شو يعني الكم الهائل من السيليكون هذا يبوشي لك pompe à vide تولي ما تخدمش. frein تيروحو حاجة واش راح نقول لكم، موتور يولي ما يدورش bien وتضيع لك الزيت. شوف السيليكون، وانا خاوتنا كي تحطو joint Phosculasse sans silicone ما ديروش السيليكون، راح مهني sans silicone ما يضيعش. تبعوا خاوتنا la vidéo. شو السيليكون هذاك؟ لا ندير 10 كيلو سيليكون كي يكون فيها لازم تتبدل مع هذا. سيليكون مازال ما نشفش، هاك درتو لداخل سيليكون ما نشفش، ماهوش ناشف. شوف هنا كما la soudure تاك سوديتها bien، ولكن هنايا ماشي bien fini، ما راهيش plat، يعني سما تضيع لك. وهذه خاوتنا علاش تتكسر la Phosculasse، هذا هو الصح. هنا يا اخي الكريم la Phosculasse لازم les boulons تاعها d'origine، لا ماشي d'origine، يعني ال boulon كي تحطوه تبعونا نعطيكم exemple boulon هذا تاعها، تا كي دير boulon طويل côté تاع HP، كي دير boulon طويل دير boulon طويل شوف شنو يخرج يقيس لك، تبعونا كيقيس واش يصرا، راك تفورسي هادي دوكا Phosculasse راح تاجوتي معليش، تبعوها forcer راك تفورسي فيه تدخلو ويتعوج تكسر لك لهنايا. هادي حاجة وحدة كي تكسر لك، كي دير هنايا côté هذا déjà راه modifié، كي دير هذا modifié راه مليح على كل حال ما خرجش، ولكن كي ديروه طويل يخرج يقيس في la culasse يتكسر. صح نزيدو عندنا boulon واحد اخر اللي يتكسر، هذا ال boulon كي ديرو طويل لداخل، كي ديرو طويل يفورسي la Phosculasse تتشق لهنايا، تتشق هنا côté تاع HP، تتشق هنا تولي طرمي لك الزيت. الفيديو طويل خاوتنا ولكن في الفايدة تاعكم انا نقدر نقول لكم عندنا نجي ندير فيديو bon خاوتنا راهو يفويتي، bon خاوتنا ماشي هو يفويتي، السلام عليكم خدمناه، ولكن نعطيكم كيفاش تخدموا تاني. انا ما ديروش السيليكون كامل، هادو كامل les graisseurs، كان كوانسي السيليكون نحيتو ما يهمناش. هاي هي وين تحط السيليكون كي تنحي la Phosculasse. ديرنا شوف pompe à l'huile، cache تاع pompe à l'huile عندك هنا، دير شوية سيليكون في ال coin هدايا، شوية في ال coin هدايا، حط joint وصلة تنبي، هذا وين كاين سيليكون. joint جديد la pompe à vide، joint torique يكون مليح، استغفر الله في ال HP، حط la Phosculasse تاعك تربح يجيك لهنا، و la Phosculasse راهي باينة كيفاش تتنحى خاوتنا، ما تنحي pompe à l'huile، ما تنحي carter، ما تزيدش الخدمة على روحك. احكم ال calage تاعك، desserrer ال boulon clé à 18، desserrer ال boulon تاعك، من boulon ديسيريه طيح هادية la Phosculasse تاعك جبدها تتنحى. ان شاء الله خاوتنا كي نطوايو ونكملو معاكم.